اجي الوالده حدايا، الوالده اجي انت حدايا، اجي باش صافي ناضي. بلاتي بلاتي بلاتي، اجي حدايا هنا الوالده، باش تدوي هذا. اجي حدا من هنا، هذا واحد نمشي باش. كاين شي live؟ live. يعني نهضروا. هذا تيسالي الدري وكملي انت. نفس الكلام. كيفاش كانت الاجواء؟ صافي. السلام عليكم، انا امين بوشربي، واحد من الساكنين ديال ال carrière. اللي بغيت نقول ان صراحة السلطات داروا الجهود ديالهم، السلطات داروا الجهود ديالهم، ما قصروش من جهتنا صراحه. هما جاو علمونا قبل بشهر، شهرين، قبل شهرين باش نخووا المكان وكملوا معنا الاجراءات. صراحة داروا معنا المجهود ديالهم. غير اللي بغيت نقول من هذا المنبر هو ان كلمات مشاو لي. بغيت نقول ان قليل 10 مليون هي اللي قاصحة شويه، قاصحة ماشي شويه، بزاف، خصوصا ان كاينين الناس هنايا، كاين الناس اللي ذوي احتياجات خاصه، اللي منهم انا نيت. انا كنعاني من السرطان في الراس، انا دوزت المعاناة، انا خليت ذكرياتي هنا، خليت كل لحظة عشتها هنا، خليت صحابي، خليت دبلوماتي، خليت قرايتي. لكم 10 مليون قاصر. شكون اللي غيبغي يدخل ريبه؟ شكون اللي غيبغي يدخل ريبه؟ شكون اللي غيبغي يحارب مع الله ورسوله؟ شكون غادي يقدر على حرب مع الله ورسوله؟ انا 15 عام ديال القراية، جوج دبلومات من فوق الباك، هانتوما كتشوفوا. كاين لا خدمة لا والو، بحال هو كيدفع رجع من الموت، cancer في الراس. كيفاش حنا غنجمعوا؟ ما كاينش شهر ما كنشوفوش فيه السبيطار. انا مريض، عندي سرطان في الراس، خوتي كلهم مرض من غيري انا. كاين عمامي معايا في الدار نيت، عمي كيدير dialyse، وعند عمي اخر عنده المرض في القلب، من غير عماتي، وكاينين بزاف. كاين حنا اصلا حنا مبتلين بزاف، عندنا السكر وكوليسترول وراثي. شنو المشاكل اللي كتلقاو في هذا؟ المشكل اللي عندنا خويا دابا ما عندناش باش نخلصوا. خلي ما تخربقش لي بابا. سير سير. ما قلت لكم حنا 10 مليون راه ماشي ساهل. انت كتوحل غير في المعيشة ديال النهار، المعيشة ديال النهار كتوحل فيها، عاد كتزيد 10 مليون، ماشي 10 راه 12 مليون بعدا كاينه في البدايه، عاد 10 مليون عاد زيد عاد غتبعد على الحي اللي كبرتي فيه، راه ماشي ساهله. كيفاش غنجمعوا هاد 10 المليون؟ حنا كان عندنا دري فيه سرطان، كيفاش غنجمعوه؟ حنا عانينا معاه في السبيطارات، ما عندناش كيفاش غنجمعوا هاد 10 المليون، كيفاش غندفعوا 12 مليون؟ حنا كنعانيو بصمت، الدري فيه سرطان، الراجل كيعاني بالكلاوي، جوج عمليات، تبع مع الطبيبة ديال الدار dialyse. انا تا انايا عندي مشاكل، فاتحة اربعة الفتحات، ولادي تا كاين شي واحد ولادي ما فاتحش في الدار هادي، خارجين. وحنا الله اللي كيعلم بينا، بالتالي الله اللي كان، الحمد لله حنا راضيين بابتلاء ديال الله وقدر ديال الله وراضين به، ولكن باش غنكونوا فغنمشيو. اللي عاونك دابا ما غيعاونكش غدا، حنا خرجنا للكرا، ولكن اللي كيعاونك دابا ما غيعاونكش غدا، راه الدوام. حنا خارجين، المصير ديالنا كيعلم به الله. بزاف الناس ماشي حنا بوحدنا، بزاف الناس هنا كيعانيو. لوسي عنده dialyse، لوسي خور عنده مشاكل في القلب، مرت لوسي عندها هشاشة العظام ما كتقدرش تحرك، راهي بكروسه كتدفع فيها. لوسي مرا كبيرة كدير عكاز، مرت شيخي حتى هي وكاك. كلشي الناس عندنا كيعانيو هنايا. حنا ربي اللي عالم بينا خارجين. جلاله الملك دار معنا الخير، الله يجازيه بخير، الله يعطيه صحيحته، الله يطول في عمره. ودابا حنا كنطلبوا من جلاله الملك يشوف من حالنا ويتعاون معنا. راه 10 مليون ما عندناش او 12 مليون راه ما عندناش بصح. يقولوا كاين الناس اللي كيبقاو يتناقضوا، كيقولوا حنا راه عندنا ساكنين شحال من عام كان لكم تجمعوا، ولكن راه الله اللي كيعلم. راه عندنا ابتلاءات، عندنا دري فيه السرطان، ها ما عندوش حتى الجمجمة، ما عندوش دري فيه السرطان كيعاني به. عاونوني المحسنين باش دار العملية، وعنده المرض اللي صعيب، باقي حياته كلها غيبقى يعاني، حياته كلها كيبقى contrôle ليريمات، ما عندوش حتى l'AMO، ما عندوش حتى l'AMO، ما عندوش. اللي عاونك اليوم واحد ما غيعاونكش غدا نهار واحد اخر. الله سبحانه وتعالى. الحمد لله حنا راضيين بابتلاء ديال الله، وحنايا متاكدين ان سيدنا ما غيتخلاش علينا، وعاش الملك. شي كلمة اخرى؟ بلاتي بلاتي. الكلمة اللي بغيت نقول انني هنا تربيت وهنا كبرت. ان قريت وهن نجحت، ان لعبت وهن طحت، ان انشوتي بكلامي ذكرت، ان ذكرياتي خليت، ان كل لحظة عشتها ما نسيت. كلمة تبعترت، كلمة تبعترت. هو كيعاني في خلاصة الخدمة. خلاصة القول، لا إله إلا الله محمد إجازة رسول مهنية، الله، إجازة الله مهنية الوطن مسكين الملك. ما خدمش.